طيب، المحاضرة الأولى من مايكرويف ديفايسز بتبدأ بمقدمة عن الترايودز والتترودز والبنتودز. أول حاجة تاريخيا كان في حاجة اسمها الفاكيوم تيوبس. زمان طبعا ما كانش فيه ترانزستورز ولا كان فيه اي سيز عشان يكبروا السيجنال. زي ما احنا عارفين السيجنال ممكن تكبرها باستخدام ترانزستور او اي سي. طب زمان بقى قبلها هل ما كانش فيه امبليفيكيشن؟ لا، كان فيه امبليفيكيشن بطرق تانية. طيب، فخلينا ناخد نظرة تاريخية كده عن الموضوع بدأ من بدري خالص، من ساعة اختراع المصباح الكهربائي سنة 1883 بظاهرة اتسمت فيما بعد بالأديسون افكت أو الثيرمو ايونيك ايميشن. ظاهرة الثيرمو ايونيك ايميشن بتقولك ببساطة ان انت لو جبت ميتال معدن، جبت خيط منه بيسموه فيلامنت وحطيته في أنبوبة، في الحالة دي زجاجية مفرغة من الهواء، بيبدأ الفيلامنت ده ان هو يشع الكترونات. تمام، طبعا استغلوا الظاهرة دي وعملوا المصباح الكهربائي. وزي ما اتفقنا الظاهرة اللي هي ثيرمو ايونيك ايميشن اتسمت كمان اديسون افكت. تقريبا ما استغلوهاش بقى في حاجة تانية غير بعدها ب11 سنة، سنة 1904. عملوا ايه؟ جه العالم فليمنج وعمل اول فاكيوم تيوب دايود، او اللي هو الدايود الاولاني باستخدام الفاكيوم تيوبس. والدايود ده استخدم فيه ان هو يكون ايه؟ ريكتيفاير. تمام، يبقى كان دايود يعني كان تو تيرمينال. بعد كده بعدها بسنتين طبعا التو تيرمينالز دول كان اسمهم الكترودز. اتفقنا ان هو استغل موضوع الثيرمو ايونيك ايميشن الظاهرة دي. وطبعا احنا كنا الاول استخدمنا فيلمنت واحد، استخدمنا الكترود واحد. جه بقى اللي هو فليمنج وحط ايه؟ الكترود تاني، فعجب لي عمل لي ايه؟ دايود سنة 1904. بعدها بسنتين بقى سنة 1906 جه العالم ليدي فورست وراح حط ايه؟ الكترود تالت. ما بقوش اتنين بس، لا بقوا تلاتة، اللي هو ضاف تيرمينال جديد اسمه الجريد. التيرمينالز اللي فوق دول واحد منه اسمه الكاثود والتاني اسمه البليت او الانود. التالت بقى اللي اتضاف سنة 1906 ده كان اسمه الجريد. وده عمل لي حاجة اسمها الترايود، حيث ان تراي طبعا بترمز لرقم 3 و وبعدها كلمة ايه؟ اود. هي الكلمة على بعضها مشتقة من يعني هي ليها مقطعين. المقطع الأول مشتق من حاجة في اليوناني، والتاني برضو نفس الكلام. وفي الآخر يعني بيكون معناها ال three ways أو الثلاث طرق، ولكن احنا عارفينها يعني في الآخر مهم ايه؟ بترمز للتلاتة تيرمينالز بتوعنا دول. طيب، ده بقى الترايود ده كان أول اختراع قادر على تكبير الإشارة الكهربية. ومن بعده بقى ايه؟ بدأ عصر الإلكترونيات. ومن هنا بقى بتبدأ المحاضرة بتاعتنا. بتبدأ من الترايودز مش من الانودز بقى، واللي هو سنة 1883 والكلام ده، لا، بتبدأ بقى من عند ايه؟ محطة الترايودز. اتفقنا ان هي بتتكون من 3 تيرمينالز، فانا عندي هنا تيرمينال الكاثود وعندي هنا الانود وعندي في النص الجريد. طبعا السلوك اللي هي دي هي التيرمينالز، لان التيرمينالز انا مش هخرم الازاز واخد من الجريد مثلا تيرمينال، لا، هو التيرمينال بيكون ايه؟ عند الناحية اليمين بالشكل ده كده. وده الرمز الاصطلاحي بتاعه. بيبقى عندنا دايرة كده وبنحط فوق البليت او الانود بالشكل ده، او خلينا بس نصغرها عشان تكون داخل الدايرة. وبناخد منها تيرمينال كده، يبقى عندنا ده البليت او الانود. بعد كده الجريد بيرمزولها برمز متشرط كده او متقطع يعني. ناخد منها برضو ايه؟ تيرمينال كده. في اخر حاجة عندنا اللي هو الكاثود بيكون برضو خط، ولكن نعمل كده. وفي معلش هي مش واضحة اوي هنا، هي المفروض مستقيمة يعني، بس ما علينا. وبرضو نفس الكلام ياخدوا منه تيرمينال كده. تمام، اهو شكله اهو. وبعد كده عندك الهيتر اللي هو على شكل مثلث. تمام، عندك هيتر بالشكل ده. فده السيمبل بتاع الترايود. بس هو كاتب يعني كتير من الكلام اللي احنا قلناه هنا نبذة تاريخية، وبيقول لك ان هم كانوا بيستخدموا فيلامنت واحد بس لقوه بيتحرق دايما باستمرار، فحطوا واحد تاني سبير. عشان كده ساعات ممكن تلاقي 4 وايرز، لانه بيبقى عندك 2 فيلامنت، واحد احتياطي يعني، وعندك بقى اللي هم الثلاثة الباقيين الفيلامنت الاصلي والجريد والبليت. طيب، بعد كده عندك التترود.
من اسمه كده تقدر تستنتج ان هو بيتكون من 4 terminals. عندك برضو كالعادة انود، نفس الرمز بتاع الانود في الترايود هو نفسه في التترود. تمام، تاخد منه سلكة كده. الجريدز دايما برضو متشرطين كده اهو كده اهو، بس الفرق طبعا هنا ان في جريد زيادة، بقى عندك سكرين جريد وكنترول جريد. ليه؟ لان ظهرت مشكلة في الترايود. طيب هو اصلا عملوا ده ليه؟ عملوا التترود ليه؟ لان يا سيدي بيقولك في الحالة الاولانية في حالة الترايود كان الجريد والبليت بينشأ ما بينهم unwanted capacitance او parasitic capacitance، وده كان يعني بينتج عنه effects غير مرغوبة. فبالتالي عملوا حاجة اسمها السكرين جريد عشان يعزلوا الكنترول جريد عن الانود، وما يحصلش ايه ويقللوا الافكتس بتاعه الكاباستنس اللي ممكن تنشأ دي، او يتحكموا في الموضوع ده يعني. طيب فبيقولك التترود هو عبارة عن الكترون تيوب ليه 4 الكترودز او 4 تيرمينالز. زي ما احنا اتفقنا الالكترود اللي هو كاثود جريد بليت، هنا كاثود، وفي عندنا 2 جريدز وبليت او انود. في سكرين جريد اضافية، لان طبعا الاصلية هي الكنترول جريد، والسكرين دي عشان تعزل الكنترول جريد من الانود. فكاتب لي هنا بيقول لي it contains an additional screen grid with a positive DC voltage to shield the control electrode from the anode. وبيقول لي ان التترودز كانوا بيستخدموا كامبليفاير تيوبز او باور اوسيليتورز، يعني ممكن تستخدم الفاكيوم تيوبز في حاجتين، في الامبليفيكيشن او في ان انت تستخدمه كاوسيليتور. طيب بعد كده راحوا مخترعين البنتود. ليه؟ لان ظهرت مشكله برضو في التترود، ظهرت مشكله في ما بين السكرين جريد والانود، مش جزئيه كاباستنس، لا جزئيه ان تقريبا الالكترونات كانت بتهرب وتفضل متعلقه في السكرين او حاجه شبه كده يعني. المهم كانت ايه، نشأت مشكله، فراح هم حاطين ايه جريد كمان تالتة اسمها السبريسور ما بين البليت وما بين ايه السكرين. كل ما مشكله تحصل لهم يروحوا ايه مزودين جريد. شكل البنتود هو شبه التترود في السيمبل بالظبط، ولكن الفرق ان فيه 3 جريدز مش اكتر. واحدة اسمها السبريسور، واللي في النص السكرين، والاخيرة تحت دي اللي هي الجريد اللي احنا كلنا عارفينها او الكنترول جريد يعني. بيقولك هنا بعض الرموز، ان الاف بترمز للفيلامنت او الهيتر، وان السي بترمز للكاثود، جي للكنترول جريد، واس للسكرين جريد، ويو للسبريسور جريد. تمام، عشان طبعا خدنا الاس للسكرين، فالسبريسور هنرمز لها بتاني حرف، والبي للبليت. وظيفة كل جزء منهم طبعا الكاثود هو اللي بيشع الالكترونات، الكنترول جريد بيتحكم في الفلو بتاع الالكترونات، السكرين جريد بيقلل من الانود كنترول جريد كاباستنس زي ما اتفقنا اللي هم لما اخترعوا التترود يعني. ماشي. والسبريسور جريد بيقولك ان هو بيتنافر مع السكندري الكترونز improving efficiency، تقريبا يعني بيمنع الالكترونات انها تفضل يعني تنزل على السكرين وكده، فتفضل في مكانها المفروض انها تفضل فيه اللي هو البليت. بيحسن وده ايه بالتالي يعني بيحسن الافشنسي. والانود collects electron flow generating output current. طيب ظهرت لهم مشكلة جديدة. احنا اتفقنا ان كل حاجة من دول كان فيها مشكلة بتؤدي لاختراع اختها او الحاجة اللي بعدها. دلوقتي مع الفاكيوم تيوبز دي جميلة جدا وبتقدر تعمل امبليفيكيشن، وادي وصلنا للبنتود والدنيا زي الفل. ايه اللي خلاهم ما يكتفوش بده وراحوا يعملوا advanced microwave devices؟ هي المشاكل الآتية دي هنتكلم عنها في البارت التاني.